السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة الدنيا روزي وروفي. اللي مشتركش في القناة ينزل يشترك فيها ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. من الفيديو اللي قبل اللي فات كنا عملنا مع بعض ازاي نحذف فيديو من على اليوتيوب. وطبعا احنا قلنا ساعتها ان احنا نعمل فيديو تاني ازاي نعالج الفيديوهات بتاعتنا من غير ما نحذف الفيديو من على القناة عندنا، لان ده بيضر القناة ومش صح ان احنا نحذف اي فيديو احنا ننزله الا للضرورة القصوى. ولكن لو في فيديو مثلا جالنا عليه حقوق طبع ونشر بسبب صوت معين او الموسيقى او حاجات من الحاجات اللي بتظهر ساعات فجأة، مثلا انا كنت بصور فيديو مثلا في قرآن اشتغل جنبي او اغنية او اي حاجة فسدت الفيديو مثلا وخليت يجي عليه حقوق طبع ونشر، نقدر ان احنا نعالج الموضوع ده بمنتهى البساطة من غير ما احنا نحذف الفيديو بتاعنا من على اليوتيوب، لان ده مش صح للقناة عندنا. فالنهاردة هنعمل مع بعض حاجة بسيطة قوي من جوجل كروم، هنعملها مع بعض دلوقتي ان شاء الله، هتسهل علينا موضوع ان احنا ما نحذفش الفيديوهات بتاعتنا من على القناة. يلا نسمي الله ونبدأ. دلوقتي هندخل على جوجل كروم، هنكتب تسجيل دخول يوتيوب. دلوقتي هاجي هنا عند السهم زي ما كنا عملناها في الفيديو اللي قبل كده، هاجي عند السهم اللي فوق ده وهعمل فتح في علامة تبويب جديدة وهفتحها من تحت وهدوس على continue to studio. هدوس بقى على الاكس اللي فوق دي كده عشان اطلع اروح للفيديوهات بتاعتي دي كده. الفيديوهات هختار الفيديو اللي انا عايزاه، دلوقتي انا هختار الفيديو، اي فيديو مثلا احنا عارفين ان هو ده اللي احنا عايزين نعالجه. انا هختار اي فيديو، مفيش فيديو معين بس انا عشان اوريكم وكده كده مش هعمل سيف للخطوة. مثلا هختار الفيديو ده هدوس اكس. انا طلعت تاني بالغلط، دلوقتي هدخل اهو. دلوقتي بقى الاستوديو بتاع اليوتيوب بتاع الفيديو بتاعي جاب لي المنظر ده قدامنا كده. فاحنا هنيجي على الشمال هنلاقي العلامات اللي على الجنب دي، في اول واحدة العلامة بتاعت القلم وبعدها العلامة دي هندخل على العلامة اللي بعدها اللي هي المفروض لو بالعربي أداة التعديل. هنا editor عشان بالانجليزي يبقى editor. ده اللي هيعالج لنا الفيديو بتاعنا. انا دلوقتي طلعت عشان هرجع اوريها لكم تاني. انا دلوقتي اهو دي الفيديوهات بتاعتي، هختار فيديو ده وبعد كده هدخل هنا هيظهر لي المنظر ده كده قدامنا. هختار editor تمام. دلوقتي الفيديو ظهر لي بالمنظر ده كده زي ما انتوا شايفين. في بقى تحت كده علامة زائد، هي علامة الموسيقى جنبها علامة زائد دي. مثلا انا عايزة ادخل صوت بقى يعني صوت مجاني من جوجل كروم، الحاجات دي هما اللي منزلينها لنا متاحة لينا. فانا دلوقتي هضغط على علامة الزائد دي، هيظهر لي بقى الفوق كده المقاطع دي اللي انا ممكن اختار منها المقطع اللي انا عايزاه وانزله. يكون هو ده المقطع اللي هغطي بيه الصوت اللي في الفيديو. مثلا انا اخترت الصوت ده. انا طبعا هوريكم بصورة سريعة لان انا مش هسيب الخطوة عشان الفيديو مش عليه حقوق.
فهعمل بس كده يعني هوريكم ازاي تعملوه وانتوا تبقوا تطبقوا الخطوة ان شاء الله عملي. دلوقتي انا اخترت ده كده. انا بقى لو عايزة اختار من دقيقة معينة هحدد بقى زي ما انتوا شايفين الخط كده، ده هو ده اللي انا هحدد بيه المكان اللي انا عايزة اغطي بيه الصوت وازود فيه الصوت اللي انا اخترته، الموسيقى اللي انا اخترتها او الصوت اللي انا اخترته زي ما انتوا شايفين كده. مثلا هاجي هنا هحدد من الاول. انا المفروض ان انا باجي على الخط الازرق ده من اوله بسحب لحد الدقيقة اللي انا عايزاها، وبعدين لو انا عايزة العكس بروح جاية من على اليمين واسحب تاني واحدد الحتة اللي في النص، وتبقى هي دي كده الخطوة اللي المفروض ان انا هشتغل بيها بقى خلاص. وادوس في الاخر سيف فوق كده، يبقى الموضوع بتاع الفيديو اتحل معايا. طبعا في اصوات كتير قوي وفي حاجات كتيرة قوي زي ما انتوا شايفين فوق كده. في كذا حاجة، في كذا اختيار، ممكن نختار الصوت اللي احنا عايزينه ونغيره. الموضوع طبعا ده احسن كتير من ان احنا نحذف الفيديو بتاعنا من على اليوتيوب، لان ده بيضر القناة عندنا، مش حاجة مفيدة للقناة، ومش حلو ان احنا مثلا نزلنا فيديو نرجع نحذفه، دي حاجة بسيطة. لا طبعا مش صح. الصح ان احنا نشوف ايه اللي مبوظ الفيديو عندنا، او ايه اللي مخلي الفيديو عندنا جالنا عليه الكوبي رايت، ونرجع نعالج ده. سواء صورة مصغرة مثلا ممكن تكون هي يعني ممكن نكون احنا نزلنا الصورة المصغرة بتاعتنا من على جوجل او جبناها من على الفيسبوك او كده من غير ما نعمل لها اي تعديل، وطبعا ده بيعمل مشكلة عندنا. فاحنا ممكن نرجع نغير الصورة المصغرة بمنتهى البساطة. طبعا هننزل صورة وهنعمل لها تعديل على برنامج المونتاج بتاعنا عادي، او اي برنامج منزلينه. بس كده. وبالنسبة للموسيقى او اي صوت هنقدر ان احنا ندخل من جوجل كروم ونعمل الخطوة دي بمنتهى البساطة. وان شاء الله بإذن الله يا رب الفيديو يكون عجبكم. ولو في اي حاجة مش واضحة في الفيديو ممكن تكتبولي في الكومنتات وانا هوضحها ان شاء الله تاني. وان شاء الله بإذن الله يا رب الفيديو يكون افادكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.